ياسمين لاعب مهم في الفريق، مهم كلاعب وكقائد فريق وكقائد للمجموعة. اكيد انا كان من انا باغي لو كان واجد، ولكن الله غالب، علينا ان نتعامل بهذا الوضع هذا، واللاعب اللي راح يعوضه عليه ان يبرهن ان الوجود تاعو في الفريق وجود ايجابي. Objectif d'abord c'est le maintien الاول، هذا مازال ما حققناهش، اذا مازلنا ننافس على ان نحقق البقاء، ورانا متاهلين في كاس الجزائر والى مقابله اخرى في هذا الدور الربع النهائي، ورانا كذلك ننافس على تاهل في كاس افريقيا.